السلام عليكم حبايب، شخباركم؟ ان شاء الله بخير تكونوا زينين. اليوم سويت مرقة باقلة كلش طيبة. شوفوا حبايب، شوفوها، شوفوا عيني. طبعا والله العظيم كلش طيبة صارت. اتمنى اللي زارني اول مرة القناة انه يشترك بالقناة ويفعل الجرس، واعجاب للفيديو حبايب قلبي لا تنسون. يلا هسه نشوف الطريقة، يلا هسه نبلش.